صباح الخير، ازيكم؟ كنت عايز اتكلم معاكم كده في موضوع شاغل بالي بقاله يومين. هو يعني ايه خصوصيه؟ وايه دخل الخصوصيه بالمهنيه او البروفيشناليزم؟ يعني العنوان ده جه في دماغي ليه؟ تعالوا احكي لكم قصه لطيفه. اول ما بدات اشتغل في انجلترا اكتشفت حاجه غريبه جدا، مفيش حد هنا بيطلب رقمي. ايوه احنا لازم نتكلم في الموضوع ده عشان انا اتفاجئت زيكم بالظبط. انا رقمي في المستشفى في مصر كان مع عم سيد بتاع جراج المستشفى، مع عم وصفي بتاع الفول والطعميه اللي جنب المستشفى. لو واحد معدي جنب سور المستشفى لا اعرفه ولا يعرفني ممكن يبقى معاه رقمي، يعني من باب الاحتياط. في مصر احيانا كنت اجي افتح الواتساب بتاعي الصبح الاقي رقم غريب باعت لي صوره، فانا ببقى عارف ان ده غالبا عيان عمل عمليه عندنا في المستشفى وباعت لي صوره الغيار بتاعه عشان ايه؟ يعني اطمن له عليها. يعني ده غالبا بيكون السيناريو. هو بيبقى باعت صوره الغيار بس، يعني بدون تعليق ومفيش سلام عليكم. عارفين صور الواتس اللي هي بتاعت صباح معطر بورد وياسمين للناس الغاليين؟ يعني هو السيم بتاع الصوره كده، بس بدل الصور دي بقى بيبعت لي صوره الغيار. فانا ببقى عارف يعني من بره كده من قبل ما افتحها حتى ان دي صوره غيار. اللي ما ببقاش عارفه بقى الغيار ده كان غيار على ايه، لان انت بتبقى ناسي العمليه دي كانت عمليه ايه اصلا، فبتفتح الصوره بقى وانت مش مدي اخوانك وتفاجئ بمنظر يا مؤمن تقشعر له الابدان. فيعني هتقول له ايه؟ عيان ومساله طبيه وبعت لك صوره، يعني انت كده كده التروما جات لك خلاص. واحيانا بقى الصوره دي بيبقى ملهاش معالم، يعني متاخده من قريب قوي لدرجه ان انت مش عارف ده ايه اللي في الصوره ده وخايف تسال، يعني عشان ما تصعبش عليك نفسك لما تعرف. غير كده بقى ممكن احيانا كانت تجي لك مكالمه من حد عامل عمليه من شهرين، كل وشرب ودخل الحمام وروح بيتهم وزي الفل وانت نسيته اساسا، وصحي امبارح الساعه 5 الصبح بشكل عارض قال لي يصلي الفجر، نزلت عليه التقوى فجاه وحب يصلي الفجر، او هو بيتوضى لقى الجرح بتاعه شادد عليه فقال لك نتصل بالدكتور اللي ملوش اهل ده نصحيه الساعه 5 الصبح اقول له ان انا بطني وجعاني يشوف لي حل. والله العظيم انا مره جات لي مكالمه من عربيه اسعاف، اقسم بالله لا اعرف المسعف ولا اعرف العيان ولا اعرف بيكلمني ليه ولا اعرف جاب رقمي منين. ما حاولتش اتطرق اساسا هو جاب رقمي منين، لان دي قصه انا مش هاخد في تفاصيلها عشان ما اتعبش. الو انا معايا عيان متحول من مستشفى بالقاس المركزي، ماشي ما تيجي يا سيدي اهلا وسهلا، انا هعمل لك ايه؟ افرش لك المستشفى ريد كاربت وانت داخل؟ يعني انت بتكلمني ليه؟ فبينتهي الحال بمعظم الدكاتره في مصر ان هم بيشيلوا رقمين، رقم اللي هو كان بتاعه اصلا انتهكت خصوصيته وبقى مع خلق الله كله بقى مع طوب الارض اللي في الشارع، فده بيسيبه بقى خلاص للشغل وبيجيب رقم تاني للبيت بقى والاهل والصحاب والايه والناس القريبين منه. يعني المهم يعني انا بسرد لكم القصه دي ليه بقى؟ عشان اقول لكم ان انا هنا في المستشفى مفيش حد معاه رقمي غير صحابي او حد انا بكامل ارادتي وفي كامل قوايا العقليه قررت ان انا اديله رقمي. امال في النبطشيه لو حد حب يكلمني او حد عايز مني حاجه بيعملوا ايه؟ تعالوا سوا بقى نروح المستشفى وانا اقول لك بيعملوا ايه. ده موبايل ايفون بتاع المستشفى، وكل دكتور في النبطشيه اللي انا فيها دي معاه موبايل زي ده بتاع المستشفى. وعشان انا بغطي اكتر من قسم فلما بيحبوا يبعتوا لي اي تاسك او عايزيني اشوف عيان بيبعتوا لي هنا. تعالوا اوريكم. لما بحتاج ريفيو عيان بفتح الابلكيشن ده بيطلع لي التاسكات الكتير دي، بشوف فين التاسكس بتاعتي. فده تاسك المفروض ان انا اعمله، ان انا ريفيو اكس راي بتاع عيان. طب لو انا فرضا يعني ما شفتش الاكس راي دي هيعملوا ايه بقى؟ هيرنوا عليها على التليفون؟ لا والله. تعالوا نرجع البيت بقى ونغير هدومنا كده عشان اقول لكم هيعملوا ايه. الخطوه الثانيه بقى ان انا في المستشفى معايا الجهاز ده اسمه بليب، جهاز عتيق بيستخدموه في المستشفيات هنا من خمسينيات القرن الماضي. من اهم مميزاته انه مش بيعتمد على شبكه الواي فاي، يعني لو الانترنت واقع في المستشفى كلها هيرن. مش بيعتمد على شبكه الموبايل، يعني لو انت في مكان في المستشفى ما فيهوش شبكه مثلا زي العمليات هيرن برضه. والبطاريه بتاعته بتقعد شهور، فمش مضطر انك تشحنه كل شويه او تخاف انه يفصل شحن مثلا زي الموبايل بتاعك. يمكن عيبه الوحيد ان صوته ابن جزمه مزعج، يعني هو مش بينبهك، ده بينبه ضميرك اللي مات عشان يعرفك ان في حد عايزك ويظهر لي على شاشه البليب مثلا كلم القسم الفلاني. طيب هل انا معايا بقى اصلا رقم التمريض اللي في القسم ده عشان اكلمهم ونقعد نلاغي في بعض بقى وتبعت لي ورده على الواتساب وابعت لها قلب اخضر وليله سودا بقى كده ما يعلم بيها الا ربنا؟ ما هو اصل احنا البيوت بتخرب ليه؟ عشان احنا بيئة العمل في مصر اغتصبت حياتنا الشخصية. كل قسم هنا فيه حوالي 5 أو 6 تليفونات أرضي متنطورين في المكان، تقدر تكلم أي واحد فيهم عشان تتواصل مع التمريض. احترام مبدأ الخصوصية، إن مش من حق حد يدخل حياتك الشخصية اللي رقم تليفونك جزء منها من غير ما أنت ما تسمح له بده. إنما أنا بقترح نشيل كلمة خصوصية دي من المعجم أصلا، يعني هي ملهاش تطبيق عملي في حياتنا في مصر. ده الناس بتقف جنب بعضها على الاي تي ام، يعني جوه مساحتك الشخصية نفسها، بيبقى ناقص ياخدك بالحضن. لا ويزعل منك قوي لما تدري الرقم السري بتاعك وانت بتسحب فلوس، اللي هو انت مخوني ولا ايه يا راجل؟ ده احنا عشرة نص ساعه على الاي تي ام في الزحمه، يعني ما تبقاش قليل الاصل كده. نروح بقى لحاجه جميله قوي، وهي ان كل حاجه هنا مرتبطه بالشغل بيتم التواصل فيها عن طريق الايميل، ومش الايميل الشخصي بتاعك لا،
الايميل بتاع المستشفى. انا غبت مره من المستشفى، فبلغت اول يوم ان انا هغيب بالايميل، ونسيت ابلغ تاني يوم، يعني كنت تعبان والله مش بتدلع يعني. 3 بالله العظيم ما حد كلمني، ولا حد قال لي انت فين، ولا حد قال لي انت ما جيتش ليه، رغم ان زمايلي في القسم معاهم رقمي، لدرجه ان انا شكيت انهم نسيوني. فين بعد 3 ايام لقيت مدير المستشفى باعت لي ايميل بيسالني انت غبت من يومين، اول جمله اتمنى تكون بخير، دي تاني جمله بعدها على طول، وبيسالني بنبره عتاب ليه ما بلغتش حد انك مش جاي. يا راجل طريقه الايميل والله حسستني بالذنب رغم اني كنت تعبان فعلا يعني. فبعت له ايميل دير دكتور كذا، انا فعلا ما جيتش من يومين وبعتذر، انا ما كنتش اعرف ان انا لازم ابلغ تاني يوم بس، والموضوع انتهى. يا لهوي اسود، انا في مصر كنت ببقى مبلغ الناس كلها ان انا تعبان مثلا ومش هقدر اجي، وانام الليله دي يجي لي كوابيس، يعني كنت بحلم ان السينيور بتاعي بيجري ورايا في الحلم وانا مش عارف اهرب منه. فاتمنى يعني ان احنا نحاول نتدبر في عنوان الحلقه، وهو الخصوصيه والمهنيه والمهلبيه. تحيه كبيره لسناير الجراحه العامه والتجميل في مستشفى الدولي في المنصوره. اشوفكم الفيديو اللي جاي.